أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن فوائد البردقوش، ولكن قبل البداية لا تنسوا دعم القناة باللايك والسبسكرايب. أهلا بكم. أريد التخلص من دهون البطن وأرغب في استعمال البردقوش، إلا أنني لا أعرف متى يجب علي شربه وكم مرة. فكيف يمكن استعمال البردقوش للتخلص من دهون البطن؟ والإجابة هي: يعد البردقوش من أكثر الأعشاب فعالية في إنقاص الوزن وزيادة نسبة حرق الدهون. ولتحصلي على نتائج ملحوظة يفضل تناول البردقوش بشكل يومي لمدة شهر أو أكثر، حيث يمكن تناوله قبل الوجبات الرئيسية 3 مرات يوميا. ومن السهل جدا إدخال البردقوش للنظام الغذائي، حيث يمكن تناوله بأكثر من طريقة، منها أولا مغلي أوراق البردقوش، وتعد هذه أبسط الطرق التي يمكنك استعمال البردقوش فيها. كل ما عليك فعله هو غلي كمية كبيرة من الماء، ومن ثم إضافة أوراق البردقوش وتركها لفترة قليلة، ومن ثم تناولها خلال اليوم قبل كل وجبة. ثانيا البردقوش وأوراق النعناع، وذلك من خلال غلي أوراق البردقوش مع أوراق النعناع بكمية متساوية وتركهم حتى يمتزجوا جيدا، ومن ثم تناولهم على مدار اليوم. ثالثا البردقوش مع الشاي الأخضر، وذلك عن طريق مزج أوراق البردقوش مع الشاي الأخضر بكميات متناسبة دون إضافة أي محليات أو سكر، وتناولهم خلال اليوم. وتعد هذه الوصفات من الطرق الآمنة لتناول البردقوش، ولكن هذه الطرق لا تكفي للتخلص من دهون البطن، حيث يجب اتباع نظام غذائي سليم يساعد في إنقاص الوزن والتخلص من دهون البطن، بالإضافة لممارسة التمارين الرياضية التي تساعد في التخلص من الدهون في هذه المنطقة. وفي حال تناول البردقوش وظهور بعض الأعراض الجانبية يجب التوقف فورا عن أخذه ومراجعة الطبيب، حيث أن البردقوش قد يسبب الحساسية عند أخذه لفترات طويلة. أخبرني العطار أنه يمكنني استخدام البردقوش لعلاج ارتفاع هرمون الذكورة، ولكنني أريد أن أتأكد من صحة هذه المعلومة قبل استخدامه، مع العلم أنني امرأة متزوجة ولست حامل، ونتيجة هرمون الذكورة لدي هي 84، ولا أعاني من أي مشاكل سوى ظهور الشعر في وجهي بكثافة أكبر من السابق، وصوتي أصبح خشنا قليلا. والإجابة هي: يمكن استخدام البردقوش في علاج ارتفاع هرمون الذكورة لدى الإناث، ولكن لا توجد دراسات كافية تثبت هذه الفائدة. وأود لفت انتباهك إلى أن البردقوش يمكن أن يؤثر في تنظيم الهرمونات، وبالتالي يفضل عدم استخدامه خلال الحمل أو في حال وجود نية للحمل. وله أيضا تداخلات دوائية مع الأدوية المضادة للتخثر، وكذلك أدوية السكري من النوع الثاني التي قد يصفها الطبيب في علاج حالتك طبيا. وختاما أود أن أشير إلى أن الاكتفاء بالعلاج بالأعشاب أو الطب البديل لا يكفي لعلاج الحالة، ولا بد من اتباع إرشادات الطبيب واستخدام العلاج الدوائي في حال النصح الطبي باستخدامه، والالتزام بتعليمات الطبيب لعلاج المشكلة دون التسبب بأضرار جانبية. أعاني من ضعف التبويض بسبب إصابتي بتكيس المبايض، وأحرص على شرب البردقوش مرتين يوميا لعلاج التكيسات. وعرفت من طبيبتي أن لدي ضعف في بطانة الرحم كذلك، فهل البردقوش يقوي بطانة الرحم؟ والإجابة هي: لا يستخدم البردقوش لتقوية بطانة الرحم، فلا توجد أي دراسة أو بحث علمي يشير إلى فائدة البردقوش في ذلك. وأنصحك باستشارة الطبيب المختص بحالتك قبل الإقبال على استخدام البردقوش أو أي علاجات طبيعية أخرى لهذا السبب. وأود لفت انتباهك إلى أن البردقوش من العلاجات الطبيعية التي من الممكن استخدامها في علاج العديد من المشاكل والحالات الصحية المتعلقة بالرحم، مثل: أولا علاج متلازمة تكيس المبايض، ثانيا تنظيف وتعقيم الرحم من أي نوع من الالتهابات، ثالثا تنظيم الدورة الشهرية، رابعا التقليل والتخفيف من الانتفاخات التي قد تصيب منطقة الرحم، وأخيرا تنظيم إفراز الهرمونات الأنثوية. أبلغ من العمر 36 سنة ولدي اضطرابات في الدورة الشهرية، وأريد أن أعرف هل يستخدم مشروب البردقوش وقت الدورة الشهرية أم أن هناك له أي ضرر جانبي؟ والإجابة هي: نعم، من الممكن أن يكون مشروب البردقوش مفيدا لك في وقت الدورة الشهرية، فقد أظهرت بعض الدراسات أن مستخلصات عشبة البردقوش قد تساعد في تنظيم الدورة الشهرية غير المنتظمة من خلال إعادة توازن الهرمونات الأنثوية في جسمك، بالإضافة إلى أن البردقوش قد يساعد في تخفيف الأعراض المرافقة للدورة الشهرية، مثل آلام أسفل البطن والتقلبات المزاجية وآلام الظهر. ويعد مشروب البردقوش آمنا إذا تم تناوله بكميات معتدلة، ولكن أنصحك باستشارة الطبيب قبل تجربة أي دواء عشبي، كما يجب عليك زيارته لمعرفة الأسباب الكامنة وراء عدم انتظام دورتك الشهرية، فقد تحتاج حالتك علاجا دوائيا لا عشبيا. ويمكنك صنع مشروب البردقوش باتباع إحدى الطرق التالية: أولا انقعي كيس شاي البردقوش الجاهز في كوب من الماء الساخن لعدة دقائق ومن ثم قومي بتناوله. ثانيا يمكنك وضع حفنة من عشبة البردقوش في كوب من الماء الساخن وتركها لعدة دقائق ومن ثم تصفية المزيج وتناوله.
أعاني من تكيس المبايض وأريد استعمال البردقوش للتخلص منه، إلا أني أرغب في إضافته مع الشاي، وأريد التأكد هل يمكن استعمال البردقوش مع الشاي لإزالة تكيس المبايض؟ والإجابة هي نعم. يساعد تناول شاي البردقوش في تنظيم مستوى الهرمونات وتقليل مقاومة الأنسولين لدى النساء المصابات بتكيس المبايض. أما الشاي الأخضر فقد لوحظ أنه يساعد في تقليل الوزن ومقاومة الأنسولين لدى المصابات بتكيس المبايض والوزن الزائد أو السمنة، لذا يمكنك إضافة أوراق البردقوش الطازجة أو المجففة إلى الشاي الأخضر وتحضيره بالطريقة التي تفضليها. ولكن لا يكفي تناول البردقوش والشاي الأخضر لعلاج تكيس المبايض، بل يجب الالتزام بالأدوية التي وصفها الطبيب بالإضافة إلى النصائح التالية: أولا، مارسي التمارين الرياضية بانتظام. ثانيا، قللي وزنك إذا كنت تعاني من الوزن الزائد أو السمنة. ثالثا، قللي تناول السكر والحلويات. رابعا، اتبعي نظاما غذائيا صحيا. وأخيرا، استشيري الطبيب حول تناول مكملات أو أعشاب أخرى، خاصة إن كنت تعاني من حالة صحية أخرى. متى يجب أن أبدأ باستخدام البردقوش للتخلص من تكيس المبايض؟ وهل يجب تناوله فقط أيام الدورة الشهرية أم كل يوم لمدة شهر؟ والإجابة هي لا يوجد وقت محدد للبدء بتناول البردقوش لعلاج متلازمة تكيس المبايض، فبإمكانك البدء فيه متى شئت، كما بإمكانك شربه وقت الدورة الشهرية وباقي الأيام أيضا. وعادة ما يفضل تناوله على شكل شاي مرتين باليوم حتى تبدأي بملاحظة التحسن. أما عن كيفية استخدام البردقوش بالتفصيل، أولا، قومي بتسخين الماء إلى حد الغليان. ثانيا، أضيفي أوراق البردقوش إلى الماء الساخن مع ضرورة تغطية الوعاء. ثالثا، اتركيها لمدة نصف ساعة. رابعا، قومي بتصفية أوراق البردقوش ومن ثم قومي بتناوله. وأخيرا، يفضل شرب البردقوش كوب صباحا وكوب مساء. ويجدر الإشارة إلى أن نبتة البردقوش قد تستخدم لدى المصابات بمتلازمة تكيس المبايض لفعاليتها في تنظيم الهرمونات والحفاظ عليها ضمن المستوى الطبيعي، لكنها لا تغني عن الأدوية، لذلك من الضروري استشارة الطبيب والالتزام بنصائحه لحل المشكلة. عمري 30 عام والدورة الشهرية عندي غير منتظمة، وهرمون الحليب عندي أقل من المعدل الطبيعي، وأريد أن أرفع نسبته وأنظم الدورة الشهرية بالأعشاب. فنصحتني جارتي بشرب كوب من البردقوش كل يوم لمدة 3 أشهر. فهل يساعد البردقوش في رفع هرمون الحليب وتنظيم الدورة الشهرية؟ والإجابة هي نعم. يساهم البردقوش في تنظيم الدورة الشهرية ورفع مستويات هرمون الحليب، حيث يعمل البردقوش على تحفيز نزول الدورة الشهرية وإعادة ضبط مستوى الهرمونات الأنثوية، مما يساعد على تنظيم الدورة الشهرية لديك. كما يساهم شرب البردقوش في رفع مستوى هرمون الحليب، مما يعزز إدرار الحليب عندك، وذلك لاحتوائه على عدد من الزيوت المفيدة. أعاني من ضعف في المبايض وأريد أن أتعالج من هذه المشكلة دون استخدام الأدوية، وقرأت عن البردقوش، فهل يمكن شرب البردقوش لعلاج ضعف المبايض؟ والإجابة هي نعم. قد يساعد البردقوش في علاج ضعف المبايض، حيث أن له فوائد وخصائص تساعد في تنظيم الهرمونات وعمليات الإباضة. ولعلاج ضعف المبايض أيضا أنصحك بتناول غذاء صحي ومتوازن للحصول على العناصر الغذائية المهمة التي يحتاجها الجسم، وعليك ممارسة التمارين الرياضية والتخلص من الوزن الزائد. ومن الضروري استشارة الطبيب قبل استخدام أي عشبة أو أي علاج بالأعشاب.